السلام عليكم برك العواشر، كيف نتوما؟ مزيانين؟ هاني نتمنى تكونوا في احسن الاحوال. نتوما شاهدوا معايا والفيديو اليوم عبارة عن واحد الوصفة ديال الشعر والجسم، يعني نستعملوها تبريمة قبل ما ندخلوا الحمام مع هاد العواشر. نعتنيو براسنا يا البنات، نعتنيو براسنا ونتهلاو في راسنا شوية مع العيد. وهادي واحد الوصفة اللي سهلة وتقليدية وبلدية على حق وطريقة. كنحضرها بواحد الطريقة اللي سهلة، بواحد الطريقة تقليدية، ونشارك معكم. قلت نشاركها معكم ان شاء الله. واحد الوصفة ديال الحنة اللي كتجي زوينة، كنفع للشعر، كنفع بزاف الحاجات. حنا غير الله يسمح لنا، راه فينا الاهمال بزاف، كنهملوا راسنا ساعة نتهلاو في راسنا ونردو لبال راسنا. الوصفة هي فيها الحنة وفيها شي حاجة تنزيد على الحنة، مهم اي حاجة غنشاركها معكم في الفيديو ان شاء الله يا ربي. والحنة راه عندها بزاف الفوائد، كتعالج بزاف ديال الحاجات. هنا البنات عندي واحد الكمية الحنة، ما عرفتش شحال، المهم كانت عند خالتي في الدار وقلت نصايب واحد الوصفة. عندي هنايا حنة بالوراق، وعندي في الطاسة البيضاء عندي فيها المتنان، ماشي المتنان، عفوا الريحان الورد يابس. انا غنبدا ندوق في الحنة. انا ملي دقتها غربلتها، نتوما تشوفوا كيفاش دقتها. وغندوق داك الخليط ديال الريحان والورد كما كتشوفوا فيه الخضر والوردي. غنخلطهم مع بعضهم. وهذا اللي بقى هنايا، يعني اللي غربلت عليه كامل، هذاك غنستعملو. عرفت شنو غندير له البنات؟ غنطيب يعني الماء، نخليهم يغليو ونغلي حتى هو، يعني ديك الوصفة اللي بقات، عفوا ديك البقايا اللي بقى، غنغليهم في الماء، ونغلي الماء ونخلطهم مع بعضهم، وغنرقد فيهم الرجلين، راهم زوينين كيعطيو واحد الريحة واعرة. جربتهم زوينين. هنا خلطت الريحان والورد مع الحنة، صافي غنعملهم في واحد الطاسة وغنخليهم حتى نستعملهم ان شاء الله. وصفة اللي زوينة. نديرهم في هاد الطاسة هادي ونسد عليهم، ونستعملهم ان شاء الله في هاد العواشر، وندير لبنتي وندير لبنت لوسي، ونفرحوا الوليدات هاد العواشر البنات. ونتمنى الفيديو ديال اليوم يكون الاعجاب ديالكم، وشجعوني البنات باللايك ديالكم، واللي مازال ما اشترك في القناة يشترك. اللي عندكم شي رأي ولا شي تعليق اكتبوه لتحت، وباش نزيد شوية لقدام القناة ان شاء الله البنات. واي حاجة نشاركها معكم. السلام عليكم.